اول حاجه بالنسبه لنا الفايل ابلود. الفايل ابلود في العادي، لما اجي اقول فايل ابلود يعني ايه؟ يعني انا بابلود فايل في صفحه. طب ايه المشكله اللي ممكن تبقى هنا؟ المشكله هنا ان ما يبقاش فيه زي فلترنج او آه ممكن نقول ايه، زي وول كده واقف لنا يقول لنا نرفع ايه وما نرفعش ايه. تمام تمام. ليه بقى ممكن ده يبقى مشكله؟ لان احنا زي ما انت واخد بالك هنا ممكن ارفع فايلز زي كده مثلا HTML فايلز، ال SVG. سيبك من حته البي دي اف دي هندردش فيها شويه لان هي ليها دوخه يعني. عامه التلاته دول ممكن تجيب منهم XSS. ال SVG وال HTML دول فول XSS عاديه جدا زي اي XSS هتجيبها، وبتعتبر ستورد XSS لو قدرت ترفع فايل من دول وتكسكيوته على السيرفر. انما البي دي اف بتعمل لك اليرت ال XSS بس اسمها بنقول عليها اكروبات يعني. ما بتبقاش ليها امباكت عالي انك متقدرش تاكسس بقى الكوكيز والكلام ده كله، بس احيانا بتتقبل يعني. فتخليها في بالك لان يعني هي اتقبلت مني قبل كده مرتين، بس في العادي يعني هي في ناس كده قالت ان هي مش بتتقبل منهم. بس انا قلت احطها اضافة ممكن تبقى مفيدة يعني لو عدت على حد. تمام. حتة انك ترفع شيل دي تبقى على حسب الابلكيشن شغال ازاي. يعني انت مثلا لو عندك الويب ابلكيشن بتاعك شغال بي اتش بي، انت عايز تكسكيوت على السيرفر مثلا كود بي اتش بي، فهتحتاج ترفع بفايل الاكستنشن بتاعه دوت بي اتش بي تقدر تاكسسه كمان من السيرفر. تمام. طب هل هي محسومه بس على اكستنشن دوت بي اتش بي؟ يعني مثلا لو معايا فايل دوت بي اتش بي، الفايل ده انا عايز ارفعه وانا حاطط فيه كود بي اتش بي، عايز احطه على السيرفر عشان اول ما يشغله يعمل اكسكيوت، واقدر اعمل اللي انا عايزه بقى على السيرفر ده، اذا كان هيكسكيوت كومنتس بقى او عليك انفورميشنز، الحاجات اللي انا عايز اعملها كلها. تمام. حاجه زي دي هل مشترطه بس على الاكستنشن ده؟ لا، في ممكن نقول اشكال مختلفه لاكستنشن البي اتش بي. تمام. ممكن نكتب جنبه نمبرز، يعني ممكن يبقى بي اتش بي مثلا 5، بي اتش بي 7، بي اتش بي 4. في فيرجنز من البي اتش بي بتهندل الشكل ده من الاكستنشن على حسب يعني بيقول لك ان النمبر ده بتعتبروه كانه فيرجن البي اتش بي. مش دايما بينفع بس معظم الوقت بينفع، معظم الوقت جدا كمان. تمام. في شكل كمان او كذا شكل، مش شكل واحد، او في اشكال كتير للفايلز. يعني ممكن تعمل مثلا بي اتش تي ام ال، بي اتش ار تقريبا كان اسمه كده. في كذا شكل اللي هو الانك، في كذا شكل من البي اتش بي ممكن اقول لك يتعمل له هاندلنج على السيرفرز. تمام. نفس الفكره بتنطبق على اللغات التانية زي الدوت نت او الجافا او ايا يكن الابلكيشن ده شغال ايه. انت بتحدد الكلام ده كله او بتحدد الاكستنشن انت هتجربه على حسب الفلتر اللي قدامك. انت ممكن تكتب للفلتر، للاسف، تابلود فايل اسمه دوت بي اتش بي يتقبل منك على طول، وبعد كده يتحط على السيرفر عندهم وكده. تمام يا دار ما دخلك شر، وتقدر تكسكيوت على السيرفر من غير اي مشاكل. ده ممكن نقول ده البيزك اتاك اللي هو مفيش يعتبر فلترنج او مفيش حمايه على الابلودنج. تمام. طب ممكن نلاقي ان كلمه بي اتش بي دي ممنوعه، فاجرب مثلا ساعتها البي اتش تي ام ال، واجرب مثلا الفار دي، او بجرب الاي ان سي. ممكن اجرب حاجه مختلفه ان انا اخليها كابيتال، اخلي الكلمه كابيتال، او اخلي حرف منها كابيتال. تمام. دي فكره من افكار الاكستنشنز. تمام. هو عامه ليها افكار هنتكلم عنها، بس هنبص عليها دلوقتي. دي مثلا فكره انك ترفع فايل او ترفع شيل يعني عامه. تمام. زي ما قلنا انت مش شرط هنا ترفع شيل بس عشان تكسكيوت، زي ما قلنا انت ممكن تجيب منها اكس اس اس كمان عن طريق الاس في جي فايلز لو قدرت ترفع اس في جي، او قدرت ترفع اتش تي ام ال. زي ما قلنا البي اتش بي دي يعتبر سبيشال كيس، حاجه كده المفروض انها تبقى لو، لان انت مش بتاكسس الكوكيز او الدومينز او الدوكيومنت عامه اللي هي دوكيومنت دي. انت مش بتاكسس دي، مش هتعرف تكول فانكشنز او كده، فانت مش هتعرف تعمل دوكيومنت دوت دومين او دوكيومنت دوت كوكي او تعمل فانكشنز والكلام ده كله. فيعتبر هي ملهاش افاده كامله او مش مفيده بشكل كامل الصراحه. بس عامه هي اتقبلت مني قبل كده مرتين وخدت عليها باونتي، فحبيت ان انا اشيرها معاكم عشان لو قابلت ابلكيشن او تارجت بيقبل النوع ده من البوجز، فانت ممكن تبعتها له. واحنا كل هدفنا اصلا في الباج هانتنج ان احنا عايزين فلوس، وفي البن تيستنج بنحاول نخلي الموضوع سكيور على قد ما نقدر، فبرضه بنبعت حاجه زي دي. تمام. ده شيء مهم. تمام. حته الفلترنج في الفايل ابلودز او عامه في كذا حاجه ممكن نقول اول اتنين دول بلاك ليستنج والوايت ليستنج بيبقوا تقريبا في معظم الباجز بيبقى فيها حاجه شبه كده. تمام. طب عامه هي ايه فكره البلاك ليستنج في
انك تبريفنت حاجه او تمنع بج عن طريق البلاك ليستنج. يعني مثلا هناخد مثال على زي ما قلنا دلوقتي هنتكلم على الفايل ابلود. لو انا عايز امنع الفايل ابلود عندي على السيرفر هعمل ايه؟ المفروض اقبل اكستنشنز معينه وامنع اكستنشنز معينه. تمام. هو يجي في البلاك ليستنج ده يعمل لك مثلا لستة كده، يقول لك البي اتش بي، الاتش تي ام ال كده، مثلا الاس في جي، هقول لك مثلا البي اتش تي ام ال مثلا، هقول لك والله اي نوع تاني دي اكس اي فايلز مش بقبلها، ما بقبلش البي دي اف مثلا. وانا مثلا بعمل كل ده عشان انا عايز اقبل صور بس. ماشي. طب حاجه زي دي هل هي سكيور؟ اكيد لا. تمام. فيها ممكن يبقى فيها غلطة، 3 غلطات ممكن نقول عليها او غلطتين. اول حاجه انه يكون بيتست على الشكل ده من غير ما يتشك او يحول اللي جاي له ده من للور كيس. يعني ايه؟ يعني مثلا لو انا رحت قايل له مثلا بديله فايل كده، فايل دوت بي اتش بي، ماشي، هو بياخد الفايل دوت بي اتش بي ده، يمسح الاسم وياخد ويمسح الدوت وياخد الاكستنشن ده ويبدا يدور عليه هنا، لقاه بيعمل لك بلوك وما بيعملش ابلود. فهنا مثلا لقى كلمه بي اتش بي، ماشي، فكده مش هيعمل لي ابلود. طب لو انا رحت عاملها كده مثلا، رحت مخليها كده، المفروض بص حتى لو ما جيت علمت عليها البتاع ما علمش عليها اللي هو البرنامج. يعني مثلا لما باجي اكتب كلمه بي اتش بي عادي ويجي ادوس عليها مرتين بيماتش ان في هنا حاجه زيها اسمها نفس الكلمه. تمام. بس لما جيت ادوس على البي اتش بي انها نفس الكلمه بس دي فيها حرف كابيتال وهنا الحرف سمول، ما اعتبرهمش زي بعض. تمام. دي اول غلطه ممكن الديفلوبرز يقعوا فيها، ان هو يقارن حاجه زي دي مع الكلمه دي، فهنا يعتبر ان هو مش بيساووا بعض، لان دي طبعا زي ما قلنا ابر كيس مش لور كيس. فدي مثلا مشكله بيقع فيها ديفلوبرز، ان هو بيحطوا الاكستنشنز بشكل كده ايه لور كيس من غير ما مثلا يتشيك على حته الكيس سنسيتيف اللي هو يكون جاي له حروف كابيتال او حاجه. تمام. حلها بسيط جدا، ان هو يخلي الحروف اللي جايه كلها كابيتال، يعني يحول اي حاجه جايه له الاسم عامه كله لكابيتال، وبعد كده يبدا ايه يتشيك. دي اول حاجه، اول مشكله. تمام. ايه ممكن تبقى تاني مشكله؟ تاني مشكله هي فكره انك عمرك ما هتعرف تكتب كل الباد اكستنشنز في المكان ده. يعني ايه مش هتعرف تكتب كل الباد اكستنشنز؟ يعني انت مثلا عندك بتاع 200 اكستنشن ممكن يضروا، عمرك ما هتعرف تكتبهم كلهم هنا. زي ما قلنا انت لو عندك اكستنشنز كتير مضره بالنسبه لك وليكن 200 اكستنشن، ال 200 عمرك ما هتعرف تكتبهم في مكان زي كده في ليست زي دي. فدي مشكله. يعني مثلا زي ما قلنا البي اتش بي دي مثلا ممنوعه، هتلاقي ان بي اتش بي 5 دي مش ممنوعه لان هو ناسي يكتبها. لو هو كاتب بي اتش بي 5 ممكن تلاقي كلمه بي اتش بي 7 موجوده، هو مش هو ناسي يعملها. طب انا ممكن اجيب لستة زي دي ازاي؟ في عندنا مثلا حاجه بسيطه جدا ممكن نعملها، نخش على payload all the things. ده طبعا قلنا عليه قبل كده، ده بيكون فيه payloads لكل الفايندنجز تقريبا فايل ابلود. نبص على مثلا ننزل تحت شويه. تمام. بص هنا في اكستنشنز مختلفه للبي اتش بي سيرفرز، في عندك بي اتش بي 3 4 5 7 ممكن حاجات شبه دي، كلهم حاجات مش معروفين قوي او مش مشهورين جدا، بس ممكن يتعمل لهم هاندلنج على انهم بي اتش بي كود. تمام. وده الجزء المهم بالنسبه لنا كاتاكرز، احنا بنقعد نجرب كل الاكستنشنز دي لحد ما نوصل لاكستنشن الديفلوبر نسي يضيفه في المكان ده. طيب افرض ما ينفعش معايا البي اتش بي، هبدا ادور على حاجات تانية، حاجات تقدر تخليني مثلا اكسكيوت اتش تي ام ال عشان اعمل اكس اس اس مثلا منها، حاجات ممكن تخليني اسبوف اليوزرز، اداونلود عنده فايلز، حاجات شبه كده يعني. تمام. طب دي تاني مشكله ممكن تقابلنا في حته البلاك ليستنج. تمام. ودي يعني الحاجه الخطيره فيها جدا، اللي بننصح يعني ان محدش يستخدم البتاعه دي بسببها. تمام. اللي هي البلاك ليستنج عشان تسكيور الابلكيشن بتاعك. تمام. عندنا حاجه كمان اسمها الوايت ليستنج. عباره عن ايه بقى الوايت ليستنج؟ الوايت ليستنج دي يعني ممكن نقول انها الشيء الافضل، بس مش الاكتر سكيور يعني، بس هو الافضل، احسن من البلاك ليستنج، بس مش هنقول ان هو مور سكيور قوي عنها. الوايت ليستنج هي فكرته انك تضيف الاكستنشنز اللي انت عايزها وتمنع اي اكستنشنز تانية. يعني ايه؟ يعني انا مثلا عايز اقبل الجي بي جي فايلز، ماشي، اللي هي الصور بس، عايز اقبل الصور، فهعمل ايه؟ هقول له والله هقبل مثلا الثلاث انواع دول من الصور، ماشي، 3 انواع.
التلات انواع دول بالنسبه له لما يجي يتشيك بقى بيعمل ايه؟ ياخد مثلا تكتب فايل دوت بي اتش بي، يمسح الجزء ده كله، ياخد اخر جزء يبدا يسيرش عليه، هنا موجود، هنا لا مش موجود، خلاص ما تقبليش الريكوست ده. تمام. دي فكره او طريقه الوايت ليستنج. طب احنا ممكن نعمل ايه هنا عشان نبايباس الموضوع ده؟ الموضوع ده بيبقى على حسب. هنا بقى المشكله في مش في الليسته نفسها، المشكله هنا هتبقى في التشيك. هو طبعا بيتشيك ايه؟ بيقول لك لو ده موجود هنا عدي الريكوست او اعمل له بلوك، على حسب ايه هو الحاجه اللي بيتست عليها دي. هو مثلا بيقبل صور، فالبي اتش بي بالنسبه له مش صوره موجوده هنا، فهيرفضها ويعمل لك بلوك للريكوست وهيرجعك تاني انك تابلود من اول وجديد. تمام. فعندنا اول حاجه، اول فكره هي فكره الدبل اكستنشنز. تمام. ايه هي الدبل اكستنشن؟ انت تكتب اكستنشن هو عايزه دوت جي بي جي، وبعد كده تكتب اكستنشن تاني اللي انت عايزه اصلا. يعني مثلا انا هنا كتبت له جي بي جي، هي حاجه بالنسبه له allowed، بس الفايل في الاخر هيبقى دوت بي اتش بي. جرب مثلا عندك كده اكتب فايل باتنين اكستنشن مختلفين، هياخد هو اخر اكستنشن وهيعتبر ده الاكستنشن بتاع الفايل، وان اللي فات ده كله اسم الفايل. تمام. الغلطه هنا بتبقى في ايه؟ ان اللي يكون الديفلوبر وهو بيتست او بيعمل التشيك بتاعه، يكون بيتشيك ازاي؟ بيمسح الكلمه لغايه اول دوت، ماشي، او بيمسح الدوتس. يعني هو بيعمل، هقول لك مثلا يكون بيعمل ايه، بيسبلت الكلمه عند الدوت. سبليت دي فانكشن موجوده في معظم اللغات، ان هي بتقطع الكلمه. مثلا مديها كلمه زي دي، ماشي، تقول له اقطع لي الكلمه دي عند النقطه، فتيجي هي عند كل نقطه وتقطعها وتحط كل واحده فيهم كسترينج. ماشي. هو بقى بيكون معتمد على ايه؟ ان انت مثلا لو في العادي، لو انا باعت فايل عادي وجيت قطعته هيبقى عامل كده، صح؟ بالشكل ده. هو بيعمل ايه؟ بيقول له طب ماشي، طالما هي بتقطع كده خلاص هات لي رقم واحد من الاري دي. طبعا دي زيرو ودي واحد، هي بتحولها لاري، فدي بالنسبه له رقم واحد. تمام. في الاري اللي احنا بنتكلم عليها، اللي هو في الطبيعي بقى، يعني انسى البيلود بتاعنا، احنا بنتكلم هنا في الشكل الطبيعي. ياخد الرقم واحد اللي في الاري ده، المفروض بالنسبه له ده الاكستنشن اللي بيجي بعد اول نقطه. يسيرش هنا، ده موجود، خلاص بيقبل الريكوست بتاعك ويابلود الفايل بالاسم اللي انت كنت بعته، اللي هو ده. ماشي كده، كده ماشي، جميل جدا. طب تعالى نعمل نفس الموضوع ده بس على الشكل ده. طب بي اتش بي هو هيعمل سبليت، ويجي بعد اول نقطة اللي هي رقم واحد، دي هتبقى رقم واحد بالنسبة له. هيروح يدور بيها فين؟ في اللي هنا في البيلود في الليستة بتاعته، يقول لك ده جي بي جي ده موجودة، خلاص قبل الريكوست، وهيرفع الفايل بالاسم ده، والاسم ده ايه؟ بي اتش بي. تمام. دي مثلا فكره من يعني دي فكره الدبل اكستنشن. ممكن تبقى لو اشتغلت معاك يبقى بسبب ايه، عشان تبقى فاهم الفكره نفسها. طبعا انت كده كده مش بتشوف الكود، انت بتحاول تتوقع الكود شغال ازاي. تمام. فده شيء مهم يعني تكون عارفه. دي حاجه. طب في حاجه كمان في التشيك، طبعا دي ممكن تختلف من فيرجن لتاني، ان انت تستخدم حاجه اسمها النال بايت. النال بايت كنا اتكلمنا عنها قبل كده في حته الفايل انكلوجن، وان هي يكون لو في اكستنشن بيتضاف فانا اقدر احط النال بايت دي عشان يعني زي ما تقول كده ابوظ المفهوم او السنتكس. بالنسبه مش سنتكس، بلاش كلمه سنتكس دي، لان لو بوظنا سنتكس في حاجه بيدينا ايرور، بس احنا هنا مش بيطلع لنا ايرور. احنا بنحاول زي ما نقول كده نخدع التول او الفانكشن اللي بتعمل التست بتاعها. يعني الفانكشن المفروض بتعمل ايه؟ تقول له تشيك على ان الاكستنشن ده دوت جي بي جي، او الفايل اللي جاي ده دوت جي بي جي. انا مثلا بديله اسم الفايل، ولكن انا بديله اسم الفايل زي كده. ماشي. انا عايز ان انا لو كتبت الفايل، لو جيت عملت الدبل اكستنشن ما يشتغلش معايا. تمام كده مش هيشتغل معايا في الكيس بتاعتنا دي. فانا هبدا افكر في حاجه تانية، وهي النايل بايت، النال بايت اسف. بعمل ايه ساعتها لما اجي عايز اجرب حاجه زي دي؟ بعمل فايل، بكتب اسم الفايل بتاعي، وبحط الاكستنشن اللي انا عايزه اللي هو بي اتش بي، والاكستنشن اللي الموقع عايزه اللي هو المفروض اكستنشن صوره، المفروض اي حاجه من الثلاثه دول. وباجي هنا قبل الدوت التانية هنا كده، وبعمل null بايت معمول لها يو ار ال انكودنج. تمام. طب انت هتقولي طب دي ممكن تعمل ايه؟ ممكن تيجي هنا لما يجي الموقع يستلم منك الفايل ده في فانكشنز، وما تسالنيش هي ايه الفانكشنز بالظبط، لان انا فعلا ما اعرفش كل الفانكشنز اللي ممكن يكون فيها المشكله دي. ممكن تلاقي في فانكشن منهم الويب سايت بيستخدمها، بتقدر تعمل زي ما تقول كده ايه، هاندلنج، او بتتعامل مع النون بايت دي بطريقه معينه.
ازاي؟ اللي هي اول ما بتلاقي نال بايت هي خلاص ما بتكملش اسم الفايل، ما بتعملش معاها لانها اسم فايل، فبتكنسل اي حاجه بعدها بالشكل ده كده. تمام. بس زي ما تقول كده التشيك بتاعنا لما بيجي يتشيك بيتعامل معاه على انه string، فالسترنج بيعامل دي على انها string عادي مش null بايت، فاهم الفكره؟ فلما يجي واحنا بندور على الدوت جي بي جي عن طريق التشيك فانكشن بتاعتنا هيلاقي كلمه جي بي جي. يعني مثلا لو ادينا له الفايل كده هيلاقي كلمه جي بي جي. تمام. بس لما يجي ابلود الفايل في فانكشن بتقدر تهندل الدوت النال بايت، فهتكنسل الدوت جي بي جي ده وهترفع لنا فايل دوت بي اتش بي. تمام. او حتى يكون مثلا الله اعلم هي الفكره الفيرجن هل ممنوعه في فيرجنز جديده ولا لا، عشان مبقاش بكدب في الحته دي. معرفش هل هي ريليتد بالفيرجن بتاع مثلا البي اتش بي ولا لا، بس على حد علم ان هي بتبقى ليها علاقه بالفانكشنز الويب سايت نفسه بيستخدمها. تمام. مثلا مثال بسيط جدا حاجه زي البريج ماتش. البريج ماتش دي موجوده في البي اتش بي عشان تسيرش على كلام، يعني انت بتديها كلمه مثلا وتديها الحاجه اللي هتسيرش فيها مثلا، فاهم الفكره؟ ولو لقيتها بتقول لك. فانت في ناس كده او ويب سايت كتيره ديفلوبرز يعني بيستخدموها عشان يعملوا سكيور يعملوا زي سكيور للاكس اس اس مثلا. تمام. يقول لك امنعني كلمه سكريبت، ماشي، شيلها وحط لي مكانها ريموف مثلا. فاحنا ممكن نباي باس دي عن طريق ايه؟ عن طريق ان احنا نعمل حاجه اسمها نيو لاين، عن طريق الايه اللي هي نعمل نيو لاين بس معمول لها يو ار ال انكودنج. فانا بكتب كلمه هنا وبعد النيو لاين بكتب الكلمه اللي انا عايز اكتبها بس هو مانعها، فبتعدي عادي. دي مش عارف برضو كانت ريليتد بفيرجن معين ولا لا، بس تقريبا ما كانتش ريليتد بفيرجن معين. دي مثلا ده مثال جدا عدى علينا جدا في كتير قوي في افكار في مثلا في سي تي افس او كده. تمام. دي فكره النال بايت. تمام. في فكره كمان حته الكونتنت تايب. الكونتنت تايب دي لما بتيجي ترفع فايل، هنشوف الموضوع ده ان شاء الله واحنا بنجرب اللاب. لما نيجي نرفع فايل هنلاقي ان في فورمات كده معينه البي اتش بي او مش البي اتش بي الريكوست بياخدها يعني، او شكل معين. ايه هو الشكل ده؟ تلاقي ان هو بيضيف في سطر كده بيضيف فيه اسم الفايل، فايل نيم، ومش عارف بعديه بيكون فيه نيم تاني او حاجه زي كده، وبعد كده تحتيه بيكون في حاجه اسمها الكونتنت تايب، ويقول لك ان الفايل ده مثلا text.html ده html فايل، او ممكن plain ده يعني text فايل. وهنا الكونتنت ينزل مرتين ويبدا يكتب الكونتنت بتاع الفايل، بعد كده تلاقيه في سطور كده تحتيه وستور فوقيه. عامه دي شكل الفورمات لما دي بيجي يعمل ابلود لفايل او حاجه. تمام. في ويب سايت بتبدا تتست او تتشيك على الفايلز عن طريق الكونتنت تايب بتاعها، يعني ما بيتستش الاكستنشن. انت مثلا لو كتبت له فايل دوت بي اتش بي هو مش هيتشيك على الاكستنشن، هو بيتشيك على الكونتنت تايب اللي جاي له. وممكن تلاقي في ويب سايت على فكره بيتشيك على كذا حاجه في نفس الوقت، فانت تبدا تفهم الويب سايت ده شغال ازاي من كتر التجربه عليه. مثلا زي ما قلنا هنا هو بيتشيك على الكونتنت تايب، فانت هتبدا تفوكس على الكونتنت تايب بتاعه وتبدا تشوف ايه الحاجات اللي بيقبلها وايه الحاجات اللي لا. في انواع طبعا من الكونتنت تايبس، يعني احنا عندنا التكست دوت اتش تي ام ال ده ال اتش تي ام ال فايلز. ممكن عندك الايمج جي بي اي جي دي الجي بي جي فايل، البي ان جي. في عندك الاس في جي اكس ام ال دي الاس في جي فايلز. تمام. دي ده نوع طبعا، ده لو عرفت ترفع فايل زي ما قلنا اس في جي ممكن تجيب منه اكس اس اس زي ما اتكلمنا وهنبص على الموضوع ده قدام. عامه دي فورمات الفايل ابلود. ونفس الفكره ان هو لو بيتست على حاجه معينه انت ممكن تكتب له الحاجه اللي هو عايزها. يعني لو هو مثلا مستني بي ان جي فانت تكتب له بي ان جي بس تدي اكستنشن بي اتش بي مثلا. او ممكن العكس تديله مثلا بي ان جي هنا وتديله هنا الكونتنت تايب يبقى بي اتش بي او اتش تي ام ال فايل، على حسب هو بيأكت ازاي. ممكن يكون هو بياخد الكونتنت تايب ده ويخلي الريسبونس بتاع البيج اللي انت هتبعتها بعد كده يكون نفس الكونتنت تايب اللي مكتوب هنا. فانت هتبدأ على حسب الويب سايت بتاعك شغال ازاي وعلى حسب فهمك يعني ايه كونتنت تايب، يعني ايه اكستنشن، تبدا تفهم هو بيعمل ايه بالاكستنشن، هو بيعمل ايه بالكونتنت تايب، تبدا تبني السيناريو بتاعك والاتاك بتاعك هيمشي ازاي. وزي ما قلت لك في كذا ممكن تلاقي كل موقع ليه كيس مختلفة عن الموقع اللي قبله، فما مش شرط ان الموضوع يبقى ثابت عند كل المواقع. تمام. ان انت لازم هنا يبقى البي ان جي وهنا مش عارف تبقى بي اتش بي يبقى عند الموقع التاني هتبقى نفس الفكرة، لا. كل ويب سايت بيشتغل بدماغه. ماشي.
في جزئيه اخيره نقول عليها، ممكن تلاقي ان هو سكيور، ان الويب سايت سكيور فعلا للفايل ابلود، متعرفش ترفع حاجه، بس يكون في مشكله يعني في الفكره بتاعته. زي ايه مثلا؟ يكون هو بيقبل منك الاس في جي فايلز على انه صوره، هي فعلا صوره، بس بسبب قله خبرته او بسبب قله معرفته ما يعرفش ان الاس في جي فايلز دي ممكن تعمل منها اكس اس اس او تكسكيوت منها جافا سكريبت. فانت ساعتها لو رفعت اس في جي فايل هيتقبل منك عادي لان هو allowed عنده، بس في نفس الوقت انت تقدر تكسكيوت منه آه، او تعمل منه اكس اس اس يعني. تمام. دي فكره اخيره حبيت اوضحها يعني، بما ان هو كده كده بيقبله. ماشي. نبص كده، خلينا نبص بصة سريعة على اللاب بتاعها. تمام. بسم الله. لابس كان اسمها ايه؟ ابلود. ماشي. بسم الله. ايه ده؟ تمام. تعال نجرب مثلا نابلود اي فايل ونشوف هيقول لنا ايه. دي اول حاجة بتعملها، انك بتحاول تابلود اي فايل قدامك وتشوف هيقول لك ايه. تمام. هو هنا قال لي ان الفايل ده ابلودد عادي من غير اي مشاكل. تمام. عايز اعرف الفايل ده بيروح طبعا احنا كده مفيهوش كونتنت. تعال نجرب مثلا نضيف فيه اي كونتنت ونرفعه تاني. تمام. تمام. بيقول ان الفايل اصلا اوريدي اكزيست، هو بيتست طبعا على اسم الفايل، لو لقاه متكرر مش بيرفعه تاني. تعال مثلا نفتكر كده عشان نشوف هو كان المفروض بيرفعهم في انهي مكان. يوزر فايلز. تمام. المفروض هي بيترفعوا هنا في المكان ده، يوزر فايلز، هنا كده. تمام. دي الفايلز. انا مثلا عرفت ان الفايلز مش شرط اكون شايفها بالشكل اللي انا شايفها دلوقتي، انا بس عاملها كده عشان نفهم الدنيا ماشيه ازاي. انت ممكن يكون في معظم الويب سايتس بترد عليك بالمكان اللي الفايل اترفع فيه، او انت بتعرفه من اماكن تانية. ماشي. زي مثلا لو هي صورة البروفايل بتاعك، فانت ممكن تروح على البروفايل عندك. مثلا لو ده البروفايل بتاعي ودي صورة البروفايل، هدوس عليها كليك يمين، انترسبت، هلاقي اللينك بتاع الصورة موجود. هفتح اللينك اشوف بقى هل هو بيخزنها على سيرفره هو، ولا بيوديها على سيرفر بره مثلا تبع امازون او كده، ولا بيعمل ايه بالظبط في الحاجة دي. فدي فكرة يعني بتاعتها. آم، انا كده عرفت المكان. او ممكن تعملها طبعا عن طريق البروت فورسنج. يعني انت ممكن تلاقي عن طريق البروت فورسنج تعرف ان في فولدر اسمه ابلودز مثلا، او فايلز بيكون فيه الفايلز انت تعمل لها ابلود. فاهم الفكره؟ فتبدا تستخدم الموضوع ده يعني ايه عشان تعرف تجيب منه بج او كده. تمام. بنبدا اول فكره معايا ان انا بحاول ابلود فايل عادي خالص بي اتش بي باي فاليو. انا بس باي كونتنت. هنا انا بس عايز ارفع الفايل واشوف هل هيتقبل مني ولا لا. تمام. هو هنا قال لي ان الاكستنشن ده نوت allowed. ماشي. ببدأ اجرب اشوف هل في extensions تانية not allowed. زي ايه؟ مثلا HTML files هل allowed ولا لا. تمام. not allowed. طب عندك ايه تاني؟ ال SVG files allowed ولا لا. ال SVG files allowed. ده معناه ايه؟ انا كده افهم ان انا اقدر اجيب XSS عن طريق ال SVG، فانا كده ال SVG معايا. تمام. اجرب ايه تاني؟ مثلا ممكن ابدا اجرب مثلا احاول ابلود، دي اخر حاجه خالص، بحاول ابلود exe فايل، قال ان هو not allowed. ايه تاني ممكن نجرب نرفعه؟ مم، بسم الله. ماشي. طبعا احنا عايزين نجرب البي اتش بي تاني نشوف هيحصل ايه. تمام. هو قال ان هي نوت الاو، بس طبعا انت اعلى امباكت ممكن تجيبها انك ترفع فايل يكسكيوت على السيرفر، بين السيرفر بتاعنا هنا بي اتش بي. فانا لو رفعت فايل بي اتش بي هقدر اضر السيرفر ده ضرر شنيع يعني. فانا هبدا اجرب الاكستنشنز اللي هي نوت كومن دي. يعني تعال نجرب مثلا من هنا الاول. هنجرب نرفع مثلا الفايل ده. تمام. تعال نشوف كده. هنا الفايل اترفع اهو. ماشي. موجود. عايزين نجرب نحط بقى كود سيستم. بلاش سيستم، خلينا نعمل ايكو او بي اتش بي انفو كبي او سي. تمام. نجرب نرفع الفايل تاني بس باسم مختلف. ماشي. الفايل اترفع هنا. تمام. ما تعملوش اكسكيوت. ده معناه ان هو السيرفر ما عملش هاندلنج للاكستنشن ده على انه بي اتش بي. تمام. دي حاجه. تعال نجرب التاني مثلا. اتقبل مني عادي بي اتش بي. تمام. برضو ما عملوش اكسكيوت على انه بي اتش بي. هو عرض الفايل. هو ماشي، هو فاهم ان ده بي اتش بي وان ده طبعا بان هو لونه وكده، بس ما عملوش اكسكيوت. تمام. فالاكستنشن ده برضو ما ينفعش معايا.
بجرب مثلا ال PHP T واشوف هيقول لي ايه ده كمان. ماشي، نفس الفكرة برضو ما عملوش execute. طبعا انت ممكن هتبدأ تجرب كل الباث اللي معاك لحد ما باث منهم مثلا ينفع ويباي باس الموضوع ده. في عندنا، طب تعالى نجرب اللي فوق دول نشوف هيحصل ايه. بسم الله. تمام، تعالى نجرب PHP 7 فيها مشكلة، PHP 5 PHP 5 برضو فيها مشكلة، ما عملهاش هاندلنج. في ايه تاني ممكن نجربه؟ PHP 3. ماشي، تعالى نجرب PHP 3 برضو ما ظبطتش. PHP 5 احنا جربناها دي تقريبا. PHP 4 تمام. تعالى نجرب PHP 4. تمام كده، معناه ان الاكستنشنز معايا الفايلز دي، الاكستنشنز اللي انا جربتها دي كلها مش تنفع. تمام، ليه بقى؟ انا مثلا عندي السيرفر بتاعي شغال PHP 7، فيمكن في PHP 7 الاكستنشنز اللي هي شبه دي مش بتشتغل. ممكن في الاولد فيرجنز تشتغل زي PHP 5 او PHP 4 وهكذا. ممكن تلاقيها برضو في PHP اللي هي انهي 8 تقريبا. ال 8 برضو مش هتشتغل فيها شكل الاكستنشنز دي. تمام، تبدأ تجرب كل اكستنشن تقدر عليها. ممكن تشغلها في انترودر وتخليه هو يتست او يبعت ريكوستات بكل الاكستنشنز دي. تمام، لغايه ما تلاقي اكستنشن اللي انت عايزه. طب ماشي، احنا عايزين نجرب، طب نشوف اكستنشنز تانية بس لل HTML مثلا. تعال نجرب كده ال HTML نشوف له اكستنشنز. لا، مش عايزين فايل HTML، احنا عايزين اكستنشن HTML. ماشي، HTML هو ال HTML عامة not allowed، بس زي ما قلنا احنا قدرنا نوصل ان ال SVG allowed معانا. طب تعالى نجرب نكريت كده SVG فايل. مثلا نقول له XSS payload and SVG فايل. مش محتاج احفظ زي ما قلنا الكلام ده كله. انت ممكن تجيب اي بيلود حد عامله عشان تعمل POC وتضيف فيه بس اللي انت عايزه مش اكتر. تعالى مثلا نشوف ده، ناخد منه الفايل. مش مكتوب الفايل هنا. تعالى نشوف التاني ده. تمام، هو موجود هنا اهو. لا، ايه كل ده؟ كاتبه غلط هو. تمام ماشي اهو، ناخد ده. تمام، تعالى كده نشوف هو ده. ايوه، نسيف الفايل ده ولا لك؟ لا، ناخده كده نروح على ديسكتوب. احنا اوريدي معانا فايل هنا SVG، نحط الكود جواه. تمام، ده الكود بتاع ال SVG. طبعا جبناه على النت، مش محتاجين نحفظه. هو الفكره فيه ان هو alert الدومين، خليني يعمل لنا alert للدومين اللي هو هيبقى فيه. تمام، تعال نجرب نابلود ال SVG تاني. SVG وناخد الكود ده زي ما احنا عايزينه كده، نحطه هنا. تمام، ونبعت الريكوست ال svg.svg اترفع. تعالى نبعد دي بس كده شوية. تمام، نفتح نشوف. بسم الله، اترفع اهو. لو جينا فتحنا المفروض الفايل ده هنلاقيه عمل لي اليرت للدومين، لاسم الدومين اللي انا فيه اللي هو اسمه لوكال هوست. يمكن مش ظاهرة عشان صغيرة، بس يعني موجودة. ولو فتحنا الكود بتاعه هنلاقيه فعلا ان هو اتضاف من غير اي مشاكل خالص. تمام، دي فكره الفايل ابلودنج. تمام، طب افرض انا كان نفع معايا ان انا اعمل ابلود للبي اتش بي، وكان الاكستنشن كمل معايا، الاتاك كمل معايا. كنت اقدر اجيب RCE عن طريق ان انا اعمل سيستم فانكشن. بص، عامه تقدر تكسكيوت بي اتش بي كود. فاللي انت تقدر تعمله بالكودينج، شوف انت تعرف تعمل ايه هتقدر تعمله. واقصى حاجه تقدر توصل لها هي حته الار سي اي، وانك تقدر تكسكيوت كومنز على السيرفر نفسه. تمام، دي فكره الفايل ابلودنج. ومش معنى ان انت ما لقيتش ار سي اي فيها انك تسيبها كده وخلاص، لانك زي ما قلنا ممكن توصل لاشكال تانية زي الاكس اس اس زي ما قلنا. تعالى نبص بصه سريعه كده على حته الابلودنج بتاعت PDF عشان لو عدت على حد يعني. استنى نجيبها، هي فين؟ انا شلتها فين؟ عامه هشوف بسم الله. تمام اهي، تعالى نجرب. هو عامه ده الفايل بتاعها. لو جيت مثلا فتحت الاكس اس اس بي او سي ده هيطلع لي كلمة XSS. تمام، تعال نجرب نرفعه مثلا على السيرفر. تعال نشوف الكود بتاعه فيه ايه. طبعا ده برضو بتجيبه من على النت. لو كتبت PDF XSS POC هيجيلك.
هنحط الكود هنا. طبعا انت ممكن تحط الفايل على طول في من الموقع، بس انا بدل ما اقعد افتح الموقع تاني فاقول له مثلا pdf.pdf ماشي، وهبعت الفايل. هو قابل مني البي دي اف فعلا. تعال نجرب نريلود. فين pdf.pdf اهو. خد بالك من الحته دي، هو مش بيشتغل على فايرفوكس تمام، فانت لازم تفتحها على كروم. تمام، لو عملت على كروم فعلا اشتغل معايا وعمل لي اليرت لكلمه اكس اس اس. ده الفايل ده انا بعته لويب سايت على تارجت يعني. اللي عملته ايه، انا بعت لهم ان قدرت ارفع البي دي اف فايل ده في مكانين مختلفين، في فانكشن تو فانكشنز مختلفين او دومينز مختلفه كمان. وبعت الريبورتات دي منفصله طبعا، كل ريبورت لوحده، لان ده كل باج لوحديها عشان كل دومين مختلف عن التاني. بعت كل حاجه منفصله يعني. واتقبلوا مني هما الاثنين، وخدت على واحد 400 وواحد 500. طبعا هي بتختلف من حسب الدومين بالنسبه لهم، فخدت توتال عليها $900، مع انها المفروض اصلا ما كانش تعمل لها اكسبت تمام، لان انت مش تقدر توصل لحاجه ابعد من انك تاليرت سترينج، فاهم الفكره؟ مش هتعرف توصل لدوكيومنت كوكي او الكلام ده كله. فدي حاجه حبيت اشيرها يعني عامه معاكم، بحيث ان انتوا لو حابين تجربوا، او يعني تشوف الويب سايت، تجس نبض الويب سايت بتاعك، شوف بقى انت على حسب الويب سايت بتاعك ماشي ازاي، او التارجت اللي انت شغال عليه ده. لو هيقبل منك حاجه زي دي توكل وابعت ومبروك عليك باونتي، لو مش هيقبل خلاص عادي، المعلومه اوريدي معاك، ولما تحتاجها هتشتغل عليها يعني. تمام، دي عامه فكره الفايل ابلودنج، والافكار عامه بتاعه البايباتز اللي ممكن تقابلها. تمام. نجرب حاجه كمان، وهي نخش على اللي بعديها. بسم الله. نقفل دي. فين. تمام. تمام، حته الماجيك بايت دي حبيت قبل ما نكمل ممكن اوضحها بسرعه. كل فايل بيكون فيه حاجه اسمها ماجيك بايت. انا عايز اكبر الخط شويه عشان شكله صغير، حاسس انه صغير. تمام، في حاجه اسمها ماجيك بايت في كل فايل. الماجيك بايت دي بيكون جزء كده بسيط جدا في اول الفايل. طب تعالى نجرب مثلا كده، لو هنعملها في صوره مثلا، نفتح صوره او حاجه. دي مثلا صورة، فتحتها، اللي هي الصورة دي فتحتها مثلا في نوت باد بلس بلس. الجزء الاولاني ده هو الماجيك بايت بتاع الصورة، بتاع صور الجي بي جي مثلا. لو هتيجي تفتح بي ان جي فايل هتلاقي ان الماجيك بايت بتاعها حاجة كده، كاركتر كده مش مفهوم، بايت وجنبه كلمة بي ان جي. ففي كل في ويب سايتس بتبدأ تعتمد على الماجيك بايت ده. لو مثلا وليكن في الكيس اللي احنا قلنا عليها، لو في حاجه وبي ان جي، فيبدا يتست على اول بايتس في الملف اللي جاي له ده. لو لقى ان البايتس دي بايت صوره، يقبل الفايل ده، لان هو خلاص واثق ان دي صوره. تمام. هو المشكله هنا ان هو بيبدا يتعامل مع السيرفر ده، مع اليوزرز، اسف، ان هم نورمال يوزرز. بس ده مش صح طبعا، لان مش كل اليوزرز اللي بيشتغلوا على الويب سايت دول ناس عاديه، مش يعرفوا يفتحوا مثلا بيرب ويأديتوا في الفايل والكلام ده كله. فحته انك تتشيك على الماجيك بايت دي مش احسن حاجه. تمام. جزئيه الماجيك بايت دي ممكن تبقى ازاي نعديها او نعمل حاجه زي كده. طبعا انت مش محتاج تعديها، انت بتديله الماجيك بايت اللي هو عايزه، ولكن انا هحط له كلمه بي ان جي اللي هو بيدور عليها اصلا في الاول كده، واكتب انا تحتيها البي اتش بي كود اللي انا عايزه عادي جدا، بي اتش بي انفو، وارفع الفايل على انه دوت بي اتش بي، وهو خلاص هيتست على الماجيك بايت، هيلاقيها ايمج فهيرفع الصوره عادي. تمام. دي فكره برضو من افكار التشيك اللي بيعملوها الديفلوبرز، ودي فكره بسيطه جدا. الباي باس بتاعها انك تديله الماجيك بايت اللي هو عايزها وبس كده. تمام. فكره بسيطه يعني.